من طرائف ما يذكرون عن عائشة هذه أن لما كانت تحت عمر بن عبيد الله تغضبت منه يوما، غضبت عليه وامتنعت من تكليمه، وكان يحبه حبا عظيما فوجد في ذلك، فبعث إليها شكى ذلك إلى أشعب المعروف، أشعب الطماع معروف، وهو كان يجالس عمر بن عبيد الله ويفد عليه ويرد عليه، فشكى إليه ذلك فقال له أشعب: ماذا لي إن أصلحت بينك وبينها؟ قال: لك ما تشاء. قال: 10,000 درهم. قال: هي لك. فذهب أشعب إليها وقال: لقد عرفت حبي لك وميلي إليك في قديم وحديث من غير عطاء ولا منفعة، ما انتفعت بهذا البيع، أفلا أدلك على شيء تقضين به حاجتي وترتهنين به شكري؟ قالت: وما ذاك؟ قال: ترضين على مصعب بن الزبير. قالت: ويحك، ليس إلى ذلك من سبيل. فقال لها: إنه قد وعدني إن رضيت عنه 10,000. قالت: ما يمكن أبدا أن أرضى عنه. فقال: طيب ارضي عنه حتى يعطيني 10,000 ثم عودي إلى ما عودك الله من سوء الخلق. فضحكت ورضيت على زوجها، وماتت في نحو 10 بعد 100 من الهجرة. نعم.